السلام عليكم، معكم معتز في مقطع جديد. هذا المقطع راح تشوفوا فيه مقاطع مرعبة لقيتها على منصة التيك توك. وبالطبع قبل أن نبدأ لا تنسى اللايك والاشتراك ليتس جو. المقطع الأول هو الراجل كان يمشي في منطقة مهجورة لوحده، حتى لاحظ شيء قاعد يراقبه من الظلام. خليكم مع المقطع. لصبية من آل بيت محمد أدركت أشرار الثرى في ثانية. صحيح أن المقطع قصير، لكني فعليا قد شعرت ببعض الخوف. المهم هذه قد كانت البداية. المقطع الثاني لمخلوق أقل ما سأقول عليه وحش. هذا المخلوق قطع الطريق على سيارة عابرة. شوفوا المقطع. هذا الوحش كبير لدرجة أنه يستطيع كسر الزجاج الأمامي للسيارة. يكفيك فقط أن تسمع صوت خطوات أقدامه. فكيف للمصور أن يرى شيئا كهذا ولا يخاف؟ المقطع الثالث هو لشخص على السيارة، حتى شاف شخص يمشي بطريقة غريبة. أنا بالنسبة لي هذا المقطع عبارة عن مقلب، لاحظوا بأنفسكم. صبية من آل بيت محمد أدركت أشرار الثرى في ثانية، وقرعت أبواب السماء مهللا، وهتكت أشتار الملوك علانية، عرفت ملوك الجن ريح عمام. هذا الرجل من المؤكد أنه تحت تأثير جرعة زائدة من إنها المخدرة. أنا بالنسبة لي هذا المقطع مزيف، وفي نفس الوقت ممكن يكون حقيقي. أما المقطع الرابع والأخير فهو لشخص كان يصور القمر على الشاطئ، حتى لاحظ شيء يجمد الدم. حلم تكحل بالجحيم شفيره، غيب الدهور الباقيات أرانية، في ظل عوشجة برملة حومل أطلقت للحلم البغيض عنانية، فرأيت كل غريبة وبعيدة حتى تمثل صالحا كروانية. كل واحد يكتب لي في التعليقات وش هي الحاجة اللي تطفو فوق الماء. طالما طالما انت قول السؤال تاني. أهنيك على شجاعتك لأنك قدرتي توصل لهذه النقطة من المقطع. عبالي بيكم دخلتوا للفيديو زيكا خرجتوا منه زيكا. أسعدنا باللايك والاشتراك. كان معكم معتز، سلام. Shut the fuck up. Shut the fuck up.